ايوا شي الدراري، كنتمنى تكونوا كاملكم في صحة جيدة ان شاء الله وانتم كتفرجوا في هاد la vidéo. مرحبا بكم في هاد الدورة اللي غادي تكون على حساب PHP، غادي نتعلموا فيها بزاف ديال الحوايج. ولكن قبل ما نبداو خصنا ضروري نانستاليو الحوايج اللي غادي نحتاجو باش نيكزيكيتيو الكود ديال PHP. Donc ضروري اول حاجة غادي نحتاجها اللي هو واحد ال serveur local غتانستاليه. كاين بزاف، مثلا نختارو كاين XAMPP، انا نوريهم لك وانت اختار اللي يعجبك، ما غاديش نلزم عليك شي حاجة اللي انت ما مرتاحش فيها ولا déjà فهمتي. انت اختار اللي بغيتي، انا غادي نقول لك غير شنو هو الفرق بيناتهم. كاين ال WAMP server حتى هو، ها هو تقدر تانستاليه، وكاين حتى ال EasyPHP حتى هو زوين صراحة. الفرق اللي بيناتهم صراحة ما كاينش شي فرق اللي هو كبير، غير هو XAMPP زوين صراحة ليهم ومعروف كلشي كيخدم به، غير فيه واحد المشكلة اللي هو المشكل ديال les ports. بحال مثلا كتكون خدام lancer XAMPP شوية كيقول لك باللي راه خدام في واحد l'application اخرى، خصك دير بزاف ديال الحوايج باش يلاه يخدم لك. هذا هو المشكل الوحيد فيه، اما راه ساهل في الاستخدام، ما فيش حتى زعما شي حاجة اخرى اللي صعيبة. Donc انت تقدر تخدم باش ما بغيتي، تقدر تخدم ب EasyPHP حتى هو راه كنخدم به déjà مانستالي عندي في PC. غير هو ما تانستاليش هذا راه ديال Windows XP، تقدر تانستالي هذا ديال Windows 8 و 10 و 11، من 7 حتى ل 11، يعني اي système d'exploitation كان عندك راه تخدمو فيه. Donc اختار انت اللي عجبك باش تخدم به، ما غاديش نلزم عليك شي حاجة. المهم الا باغي تانستالي راه كتكليكي على XAMPP وكيلحوك لواحد ال page وكي كدير ليه l'installation. Donc انا راه déjà مانستالي، خطوات اللي ساهله والو، ما فيش زعما شي حاجة اللي صعيبة، غادي تبقى تابع OK next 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 installer installer، انت انستاليتي. Donc هادي اول حاجة، حيت تانستالي غادي يطلع لك على هاد الشكل هذا، غادي يطلع لك بحال هكا. المهم باش ما نخربقك باش ما تلفش، ها هو هنا كاين عندك الاباتشي اللي هو serveur، وكاين هنا عندك ال MySQL، MySQL اللي هو ديال ال database la base de données. انت كيف كتشوف معايا دابا غادي تخدم ديما غير بهاد الجوج، هاد الاولى وهاد الثانية. هادشي ما غاديش نوصلو ليه FileZilla بوحدو، غادي نخدمو غير بهاد الجوج ال Apache وال MySQL. Donc من بعد ما انستاليتي ال XAMPP نخليوه جانبا، غادي انستالي Visual Studio Code ولا ندير VS Code. هذا text editor باش تقدر تخدم به، تقدر تخدم باش ما بغيتي الصراحة، انت غادي تختار اللي بغيتي، ما يعني ما كاين حتى شي اشكال. انستالي عندك ها هو download for Windows، وكاين حتى Sublime Text. عفوا اش ها هو تا هو تقدر تخدم حتى بهذا. Donc هادشي اللي تقريبا اللي غادي يكون خاصك باش انك تبدا تيكزيكوتي code PHP. Donc هادشي اللي كاين الاخوان، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باش نلونسيو اول projet ديالنا ونشوفو الامور كيفاش دايرة تما. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.